نبداو نقولوا la campagne ولا l'aventure معناها africaine، يعني احد الاهداف المرسومه، donc مع فريق ما عندناش عليه يعني فكرة كبيره، bon à moins que نلقاو sur place غادي بعض الحاجات. وصينا شكون سبق معناها من الوفد نتاعنا باش ناخذوش en fin de compte بعض المعطيات. donc باش يكون التعامل هذا بحذر مع المباراة، بحذر خاصة في محيط جديد، درجة حرارة، ونشوفوا. donc مثل ما ماذا بينا نعملوا entame باهية في ال campagne africaine هذه، mais ديما نحاولوا نكونوا معناها حذرين نوعا ما، لانه على الاقل نعرف باش نتعامل نصف ساعة شوط باش نتعرف من على الامكانيات اللي موجوده، على الظروف اللي موجوده. ثم من المستحسن باش ناخذ يعني بزمام الامور ونكونوا معناها نلعبوا على الامكانيات نتاعنا، الحظ نتاعنا، ويعني نحاولوا نخموا باش نفصل الامور من المباراة الاولى خارج القواعد نتاعنا. donc التحضيرات نتاعنا مناسبها يعني عاديه، حصص تدريبية هنا، ثم غدوه يكون يعني السفر نتاعنا. donc التحضيرات نتاعنا تكون عاديه. اليوم ندخلوا معسكر، هنالك نفس الشيء، visionnage على المباريات الاثنين اللي تعداو، وداخله في التحضير العادي نتاعنا والتحضير معناها للمباراة هذه. عندنا يعني الثوابت نتاعنا، عندنا الامكانيات نتاعنا، فريقنا معناها عنده الخبره، الاشياء اللي نعرفوها، كونه لعب مباراتين، تعادل في مباراه، فاز مباراه، ربما في البطولة فاز ثلاث مباريات.